اش هاد الشي؟ يا ربي السلامة. عاوتاني ما غاديش نعسو اليوم، الله يجعل السلامة. نعسي وسكتي، علاش الشيطان؟ يلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اش ما نعسوش اليوم انتي؟ بديت تركلي عنا عاوتاني، مصيبة هادي. اش بينا وبين شي جواج كاع اللي بيتزوج يستقياسو. لا حول ولا قوة إلا بالله. نعسي نعسي نعلي الشيطان، نعسي نعسي ونعليش. يلا مصيبة هادي، ويني كاميو تدلح. هاك حاز الخير وا مولانا والكسيدة طنطان واك حاز. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. شا بينا وبين شي جواج كنا عزارة ديال روسنا، كنعسو نتمرحو جبنا اللي زاحمنا. يلا احكت في اش هادشي؟ يا ربي السلامة. شو بينا وبين شي جواج كاع كحاجة لالا كحاز يا الشريفة وخير الله والبركة، راه ما خليتينا فين نعس. اش هادشي؟ واه هاك حاز ولا نطلق امك. هاك حاز والبركة، ارى الكريك ارى الكلا وا الجيران اجي وا عاونوا هاد المسكين. يلا نعسو كالي. يلا تيباناج ولا هاد خليقة مولانا. بارك باك كي كان تيدير مع امك، الله يكون ليه في العوان. يلا يا المصيبة والمصيبة وعذاب القبر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اش كنتي كتاكلي فاش كنتي صغيرة؟ اش كنتي كاع هاد المعيشة كانت رخيصة هكا؟ باكي تيعلف فيك. اي هاك حاجة الخير تبارك الله. اش هاد الشي؟ اش هاد عذاب الدنيا؟ ضربتيني على الشعا النهار الاول. تبارك الله تبارك الله. اح واي الله والقبر ولا انتي. اللهم.